أمير الشعراء. لما لك لا شيء. وحدك. وحدي اليوم. وحدك اليوم تحوس. اعطيني نص ساعة شعر. تدور في المملكة. الله. ضربت خماسي في زداسي، جيت نفهم مخي عمل اعتصام، اللي صار ما حبش يدخل الراسي، زعما حقيقة ولا منام، كل يوم اخبار فيه نقاسي، برشا اخبار تجي افلام، قالوا الفار كلا الفستق عمل قعدة وكراسي، جربوع كبير في ظهره عامل وشام، وكعبات جبن وزيتون وبسباسي، ويشوي في الكبدة ولا شحام، وموزيكا وقصبة وشتيح ورداسي، وليلة والمزود خدام، يكمي بالفستق ما يهموش كان يباسي، مع الشيخة يركز لقدام، الفار جاع كماندا بركوس وعاسي، الفستق قدامه كداسي، حالف القعدة تدوم عام، شاخ الفار وصاحبه بحذاه يبكي، قال له عبي لي كاسي، تفكر جاب بطميرة في الحرام، قال له ما تفسدهاش خليني شايخ في كومباسي، كل الفستق وقوي العظام، يزينا من الهم والمآسي، شبيك هكا كلاك التخمام، قال له صاحبي عندي أرض ما يحرثهاش فاسي، قال له هاو تراكتور بمحراثه بالخدام، قال له غالي عليا ماك تعرف ظروفي وإفلاسي، قال له تدلل يا صاحبي ما نحبكش حشام، هاو تراكتور فخذ دجاج هو خلاصي، غير قوم ودور الحزام، قال له ما تخافش لا يهبط فيك قرار رئاسي وتخلص الفاتورة ولا سوام، ضحك وقال له الحيوان عمره لا يباسي، تتفكر القمح اللي كلاه الحمام. الله.